السلام عليكم، معكم محمد من قناة حما جيمنج، صانع محتوى لاعب ومطور ألعاب فيديو. واليوم عندنا على الطاولة الأيسوس برو ارت X870-E Creator واي فاي، واحدة من أفضل ماذر بوردز ال AMD AM5، ومن اسمها تتعرف بأنها تأتي مقدمة خصيصا لصناع المحتوى مع العديد من الميزات والخصائص التي ستجعل البعض يدفعون ثمنها، والذي بالمناسبة $500. نعم، بسعر هذه الماذر بورد يمكنك شراء تجميعها بالكامل، ولكننا هنا لتقييمها ومعرفة إذا كانت بالفعل تستحق سعرها مقابل ما تقدمه لنا. وبالمناسبة لا تنسى إلقاء نظرة على لعبة ليف ووضعها في قائمة الرغبات لديك، فهي متوفرة حاليا على متجري ستيم وإيبك جيمز. ليف هي لعبة فيديو بلاتفورمر 3D سينمائية، حيث تجمع كلا من الأحجيات والاستكشاف مع قصة قرية بسيطة وجميلة تقع ضحية الظلم والاستبداد. اللعبة مطورة من قبل رامدال جيمز، نعم هي لعبتي الخاصة، لذلك سأكون ممتن جدا لدعمك لها. كل تفاصيل موجودة أسفل الفيديو، وهيا ماذا تنتظر؟ ألقي نظرة علي وشاركنا رأيك. اوكي، من الخارج البوكس ليس بالشيء الصارخ ألترا بريميوم، بالكامل من البلاك مع خط ولوجو ذهبي. من الجانب نفس الشيء. من الأعلى عندنا شعار الأيسوس. دعونا نفتح البوكس الآن. اوكي، هذه هي المذر بورد مغلفة في غلاف أنتي ستاتيك، ثقيلة بعض الشيء. دعونا نضعها جانبا ولنرى ماذا يوجد أيضا. عندنا بطاقة أيسوس كنترول سنتر مع التفعيل، وهذا أظن كتيب فيه بعض الكتابة والمزيد من الأوراق. وبالمناسبة يوجد المزيد من الكتيبات ولكن على صيغة PDF، يمكنك تنزيله من موقع الشركة، وهو جيد إذ صارت هناك تحديثات ستكون دائما على أحدث إصدار من المانوال. حسنا، يوجد المزيد من الحجرات بالداخل، لنبدأ بأكبرها. عندنا 4 منافذ ساتا، 2 منهم بزاوية 90 درجة، وهذا M.2 Q سلايد إن كنت ستستخدم M.2 أقل من 80 ملم. هنا عندنا M.2 Q لاتشز إضافية، إذ كسرت إحداهما ستجد الباقي في هذه العلبة. جميل صراحة. وهنا قطعة Front IO Easy Install، وهذه ثيرمال بادز إضافية لل M.2 إذ كنت ستستخدم M.2 أطول من 80 ملم. هنا عندنا M.2 رابر. إلى هنا كل شيء كان متعلق بالM.2 تقريبا. أوكي، عندنا منفذ ديسبلاي بورت قصير بعض الشيء، والذي بالمناسبة سيجعلك تستخدم اليو اس بي 4 تايب سي الخاص بالمذر بورد كمنفذ إخراج للصورة، مفيد جدا إذا كانت عندك جرافيك تابلت أو شاشة بمنفذ تايب سي واحد لكل شيء. يمكنك ربط ديسبلاي بورت بالجي بي يو واستخدام تايب سي في المقابل، ميزة ممتازة صراحة. أوكي، المزيد من الربر. وأخيرا عندنا مسطرة برو آرت، على ما أظن أنها مفيدة للريندرينج، ولكن جميلة صراحة. مصنوع من نفس البي سي بي للمذر بورد على ما أظن، وفيها نفس الأكسنت بلاك اند جولد الخاصة بالبرو آرت. هذا كل شيء في هذه الحجرة. لننتقل للناحية الأخرى. عندنا واي فاي أنتنا، وبالمناسبة المذر بورد تدعم الواي فاي 7، والمنفذ نفسه يأتي بإيزي ريليس لسهولة الفك والتركيب. وعلى ما أظن هذه كانت كل محتويات الصندوق، خلاصة لا شيء يدعو للذهول. لنحضر المذر بورد الآن. دعونا نضعها في المنتصف قليلا، لنخرجها أولا. أوكي نايس. تأتي محمية بفوم من الأسفل، ممتاز خصوصا وأنها لا تمتلك باك بليت. وهذه هي المذر بورد، نضعها هكذا في المنتصف. جيد. حسنا، لنبدأ بالتصميم. البورد تأتي بالكامل باللون الأسود المطفي مع تصاميم ذهبية، وهي تبدو بريميوم صراحة، ويمكنك معرفة ذلك فقط بالنظر إليها. كل الهيت سينكس الخاصة بالفي ار امز والاس اس ديز تأتي بالألومنيوم بالكامل. الام دوت الرئيسي يمكنك فكه بسهولة دون أي أداة، ولكن شعاري البرو ارت من جهة الايو والشيبسيت من البلاستيك. بصراحة تمنيت إن كانت بالكامل من المعدن، ولكن الهيت سينك جميلة وأظن بأنها تفي بالغرض، خصوصا وأن AMD تستهلك طاقة أقل عموما. يمكنك مشاهدة حرف P محفور في الهيت سينك نفسها. صراحة التفاصيل روعة. عندنا 4 سلوتات للرامات مع أقصى سعة 256 جيجا بايت، وتردد يصل حتى ل 8000 ميجا ترانسفير، ولكن عمليا لن تصل لذلك لأن معالجات AMD الحالية تصل حتى 196 جيجا بايت مع تردد 5600 رسميا، ولكن يمكنك تشغيلها مع 6000 أو أكثر قليلا. هنا عندنا 3 سلوتات PCIe Express، الأولى X16 Gen 5 والثانية X8 Gen 5،
والأخيرة على ما أظن جين 4X4. يمكنك ملاحظة أن الأولى والثانية يأتيان مدعمان بالمعدن. اللوك نفسه يأتي easy release، يعني يمكنك فك الجي بي يو دون الحاجة لفتحه يدويا. هناك بعض الأشخاص قد حدثت لهم مشاكل مع هذه الميزة، لذلك عندي بعض التحفظات عليها. أيضا يمكنك مشاهدة أن الإكس 4 الأخيرة تأتي عادية دون دعم ودون تقنية الإيزي ريليس. أوكي، لنقوم بالتحدث قليلا عن البي سي اي لينز. الام دوت الرئيسي يأتي اكس 4 جين 5 ولا يحدث له أي سويتشنج. الاكس 16 جين 5 يمكن أن تصير جين 5 اكس 8 إذا ركبت أي شيء في السلوت الثانية، أو حتى في الام دوت 2 أسفل الشيبسيت في الجهة اليمنى. وبالنسبة للإكس 4 جين 4 السفلى فهي تتشارك مع الام دوت 2 السفلي بجانبها، يعني إما أن تركب ام دوت 2 أو شيء في الإكس 4 جين 4 نفسها. بالنسبة للإم دوت 2 فالرئيسي جين 5 اكس 4 مع هيت سينك ضخمة وتفتح بسهولة، فقط اضغط وهكذا. ثقيلة بعض الشيء، بالكامل من المعدن وبها بعض التفاصيل، وأيضا تمتلك ثيرمال بادز من الجهتين، يعني يمكنك تبريد ال SSD من الجهتين. إذا أردت الوصول للباقي فيجب فك البراغي على الهيت سينك. ايسوس كمان جايز، إذا أردت عمل شيء فقم بإتقانه وبشكل كامل. إذا يتوجب علينا فك البراغي 1 2 3 و4. على الأقل بقيت مثبتة في الهيت سينك. أوكي، عندنا ثيرمال بادز كالعادة. الهيت سينك ثقيلة بعض الشيء، ولكن للأسف لا يوجد هيت سينك أسفل الام دوت 2 لتبريدهم بشكل كامل، خصوصا وأن الإكس 4 أسفل الشيبسيت والمتصل بها هو جين 5. خيار غريب آخر من أيسوس. الجميع يريدون التقشف في ماذر بورد سعرها بالفعل غالي. بالنسبة لباقي الام دوت 2 فهم جين 4 اكس 4 وكلهم يمكن تركيبهم بسهولة. كما ترى فقط ضع الام دوت 2 مع ضغطة ودن، ولفكه اضغط عليها ونفس الشيء. بالمناسبة الاكس 870 اي تأتي بدول شيبسيت على عكس البي سيريز أو حتى الاكس 870 دون داش اي، ولهذا ترى هذه الهيت سينك الطويلة. والدول شيبسيت عموما تساعد في إعطاء المزيد من المداخل والمخارج والإضافات كما تعلم. وعلى ذكر المنافذ لنلقي نظرة عليهم. من الأسفل عندنا الفرونت بانل أوديو وكومبورت، سي بي يو فان، واثنان أدريسبل ار جي بي ولكن مع الأسف 5 فولت فقط. وعندنا 3 يو اس بي 2 وهو عدد ممتاز جدا، خصوصا وأن معظم المذر بوردز تأتي بواحدة فقط. عندنا 2 ساتا، وهنا منافذ لحساسات حرارية التي لا تأتي في الصندوق، أيضا تقشف من أيسوس. وبجانبهم عندنا تشاسي انتروجن هيدر. هنا عندنا منفذ مروحة آخر، وبجانبهم الفرونت بانل. من الجانب عندنا 2 ساتا إضافية، بإجمالي 4 فقط، بجانبها يو اس بي 3 5 جيجا بيت وليس 10. فوقه عندنا منفذ مروحة آخر، وأعلاه عندنا منفذ 20 جيجا بت يو اس بي تايب سي مع دعم شحن سريع حتى 30 واط وليس 60 مثل الجيل السابق. مجددا تقشف أيسوس. وفوقه منفذ الطاقة 24 بينز. من الأعلى عندنا 8 بينز للسي بي يو وثلاثة منافذ للمراوح والبامب، وبجانبهم عندنا اوفر فولتج جامبر للسي بي يو، وأخيرا منفذ اي ار جي بي 5 فولت. بجانب الام دوت الرئيسي عندنا منفذين للمراوح، وهنا عندنا 4 سلوتات DDR5. بالنسبة لكارت الصوت عندنا الريالتك ALC 1220p 7.1. ودعونا نلقي نظرة على السوكت الخاص بالAM5. هذه هي، حاضر من لمس البينز أو تركها دون غطاء، لا أعرف، ولكن أحس بأن السوكت الخاصة بالإنتل البينز لونها ذهبي أكثر. من الخلف لا يوجد شيء للذكر، فقط البي سي بي واللحام. أوكي، دعونا الآن نتحدث عن الجزء الدسم، الرير آيو، وهنا ستصدم. في الأعلى عندنا HDMI output و Display input وليس output. تذكر Display port كيبل مرفق في الكرتونة؟ نعم، يمكنك تركيبه من الجي بي يو إلى هنا ليصبح Type C مخرج شاشة. هنا عندنا Clear CMOS، وأسفله عندنا إجمالي 11 USB، و1 2 3 4 7 USB 3 10 جيجا بت، 2 USB C4 مع Display Output 40 جيجا بت، منفذ Type C آخر 20 جيجا بت دون Display Output. عندنا الفلاش بايوس ومنفذ USB 2 2.5 جيجا بت لان، وأيضا 10 جيجا بت لان إضافي. وهذا الشيء غير متوفر تقريبا في كل المذر بوردز. هنا عندنا واي فاي 7 ومخارج الصوت والمايك أسفلهم. للأسف لا يوجد منفذ SPDIF out، كالعادة تقشف أيسوس مرة أخرى.
ولكن عموما عندنا ايو ممتاز جدا وبكل تأكيد مفيد لكل صناع المحتوى. يمكنك تركيب SSDs بسرعات عالية جدا أو شاشات لمس وجرافيك تابلتس. وبالمناسبة كلا ال USB Type-C 40 جيجا بت تدعم شحن ل 15 واط. أيضا دعونا نجرب الإيزي انستال للواي فاي أنتنا. نضعها في المنفذ ونضغط نايس. وبالنسبة لفك تركيبها نقوم بسحبها. اوكي جيد جدا. حسنا لنلخص كل شيء. الأيسوس برو آرت X870-E كرياتور واي فاي هي مذربورد ممتازة جدا وخاصة لصناع المحتوى، إضافة إلى أنها تأتي مع 3 أشهر تفعيل لكل منتجات أدوبي مجانا. وإذا كنت صانع محتوى وتريد أشياء مثل ال 10 جيجا بت إيثرنت والعديد من اليو اس بيز والام دوت 2 ولا يهمك السعر فهذه المذربورد لك. أما إذا كنت لاعب أو شخص عادي لا يهتم لتلك الأشياء فأنصحك بمذربورد أقل سعرا أو حتى الذهاب مع الجيل السابق. هنا ايسوس قامت بالتقشف في عديد من النواحي، لذا هذه المذربورد بكل تأكيد ليست الأفضل ولكنها موجودة لسبب وفئة معينة. أيضا مرة أخرى لا تنسى إلقاء نظرة على لعبة ليف ووضعها في قائمة الرغبات لديك، فهي متوفرة حاليا على متجري ستيم وإيبك جيمز. اللعبة مطورة بالكامل من طرفي لذلك سأكون ممتن جدا لدعمك لها. كل التفاصيل موجودة أسفل الفيديو ولا تنسى إلقاء نظرة عليها وشاركنا رأيك. هذا كان كل شيء لهذا الفيديو. انتظرونا في الفيديوهات القادمة، سوف نقوم بعمل تجميعة ممتازة جدا مع هذه المذر بورد وتلميح مع أقوى CPU موجود في السوق حاليا. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيهات ونشر هذا الفيديو مع أصدقائكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.